معمول التمر مثل أفخم المحلات بطريقة المعلمين. عنا 2.5 كاسة طحين، 3/4 الكاسة سمنة، بندعك العجينة منيح فقط طحين وسمنة، بنحطهم بالبراد أقل شي ساعتين أو لتاني يوم بيكون أفضل. هلأ بنجي للمرحلة الثانية بنسميها التبليع، بنحط ربع كاسة سكر وربع كاسة حليب سائل، معلقة صغيرة فانيليا، معلقة قطر، وجبنا العجينة من البراد بنفرفطها وبندعكها منيح، بننزل فوق الخليط السائل، بنقلبهم فقط تقليب لتغب السوائل، بنجيب العجوة يلي عنا وبنختارها تكون شقرة، بنطريها بمعلقتين سمنة وكم نقطة ماء زهر، بنقطع العجينة والعجوة دوائر صغيرة وبنفرد العجينة وبنحشيها العجوة وبنسكرها، بنبلش طبع بالقوالب مع رشة طحين أو بنلبسه جرابة للسرعة. بنشغل الفرن على أعلى درجة حرارة عنا فوق وتحت، وبنحطهم على أعلى رف عنا، بنطالعهم وبنرشهم سمنة. وهلا شوفولي على هالنغم وعلى هالشوفة اللي ما بترحم. وإذا عجبكم الفيديو like واشتراك بالقناة. كان معكم شيف بلال، سلام.